راهم العفاريت والله كيطحنوا المدينة بالله في العيد. او كيدخل لك كاميو هز الحواله، والمديني مسكين داخل هو مرته الرحبه، جايب المرأة تقلب. كيحط يدو على الحولي وما يعرفوش مساكن، يعرفش يقلب. المدينة نية الله شحال هاد الحويلي راهو بيعد واحد الزرواطه كيتوفروا الكاشوش. تزيد اللور قال حويلي راه حولي هذاك راه دازينو مرتين، قال حويلي حيك. مديني مسكين يبكي، الله يرزق الحنانه، الحنانه في الحواله. بالاخص هادو اللي غالبين عليهم العيالات، لا شرا لها شي حولي صغير ما تقبلوش. وهو يقلب والمرأة هي تقلب، ما يعرفوش مساك. قول لي داك خاينه اللي شرا لمرته واحد الخروف صغير. تقلب في الحولي عنده القرون، عنده خلا دار امك القرون. شنو عنده القرون؟ لا الشحمه كاينه في القرون، ما يعرفوش يقلبوا. هذا المديني مسكين شرا لمرته واحد كيما كيقولوا حويلي خريف، هما عجبات. قالت لي شوف باغي تسطيني، باغي تخرج عليا قدام الجيران. غالباه. فلان شرا لمرتو حولي 60,000، كيشتي ولا افتخار هادشي؟ الافتخار. فلان شرا الحولي مرتو ب80,000، لا خرج شرا ب50، وانا جايب لي هاد المشيش. دارت فيه. مشيش، سماتو مشيش. قال لا لا لا، هذا هو مجهودي انا، ما حيلتي للضو، ما حيلتي للكرا، ما حيلتي الماء، ما حيلتي للدراري، ما حيلتي للمدرسة، هادشي اللي قسم الله. غالب الله ما عندوش. وما رضاتش. اش قالت لي؟ قالت لي قدي هاد الدبليج بيعو هاد مول الذهب، ودي هاد المشيش تا هو هاد الخريف اللي جبتي ليا، وبيعو بيع الدبليج وجيب لي حولي كبير عندو القرون. باغا تبان على الجيران.